غالية mais دير 64 مليون. خوتي السلام عليكم، شحال منين شريت ال outfit ديالك؟ بسم الله، باش نبداو لك؟ نبداو ب les baskets. D'accord، ماشي مشكل. Les baskets من عند Bershka، 600,000 هايدا. صح، l'ensemble هذه؟ سروال من عند Pull & Bear، 490 normalement. فيك حالك وش la veste؟ شوف، ال sweat تاع PXP gratuitement collaboration، فيستا gratuitement collaboration، كاسكيطه 100,000 من ال marché تاع الساعة. حكاية واقع. شوية غالية، شوية ماشي بزاف، انا كان بالي شوية غالية mais دير 64 مليون. الله يبارك. الله خويا. يسلمك العزيز. فايده والحاصل، ربي يرزق كل واحد، ربي يعطي كل واحد على حسب قلبه. وشغل ال concept تاعك تاع les vidéos هذا ما vraiment حاجة مليحة ما شاء الله. جميع واحد مخصوص اي من اي حاجه، سواء لبسه سواء حاجة واحدة اخرى، ربي يرزقه بالحلال. يا خويا ربي الله ينورك. يحفظك. خويا السلام عليكم. ماشي لازم تلبس عفسه غالية باش تولي حطه. انا نشوفوهم بزاف عباد يلبس فيها ب 40 50 مليون، ما على باليش انا واش، وماشي حطه، راك فاهم؟ تما تقدر تلبس ب 500 بمليون، كلش من فوق لتحت تخرج حطه. تما عندك غير تكون تونطريني شويه، تخدم la forme تاعك ولا يولي كلش يجيك شباب. اخويا ربي.